شو أكتر شي بيخليك معصب وحائد عليه هالأيام؟ الجيل، الجيل هالأيام هذا آخر جيل والعياذ بالله. طيب ليش؟ لأنه أول شي ماله مؤدب. تمام. وش قد ما ربيت فيه بتحسه ما بيتربى ولا بيذوق. أيوة. ولا فيه أدب مع احترامي للكل، ولا فيه احترام. لك يا زلمة، يا زلمة، أخوي الصغير بقول له روح اعمل قهوة، روح اعمل شغلة، روح لك روح اشتغل لك شغلة، لك روح دروس، ما بيرد، لا. أيوة. بيصد ولا بيرد. هل قد أنت حائد على هالجيل؟ لا، أنا مالي حائد عليه. لكن؟ لا، أنا مالي حاقد عليه، لكن بس أنا بدي هالجيل يطلع يكون أحسن من هيك، يكون بيفهم، يكون متربي، يكون جيل زلم مثل وقتنا نحن. أنا بدي إياهم يكونوا أحسن من هيك، أنا مالي حاقد عليهم، لا. والله معك حق، معك حق، إن شاء الله بيكونوا بيطلعوا أحسن من هيك. إن شاء الله. شو أكتر شيء بتكرهه بالعالم؟ الحسد.